سلام، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. صلوا عليه يا البنات في لي كومونتير. راني جبت لكم تدبيره واحده اخرى، هذه تنفعكم بزاف للسعله تاع الذراري ميم للكبار. هنا عندي حبه لفت كما كنتم تشوفوا، هذه النوعيه ولا ما توفرش عندكم اللفت العادي ذاك الطويل. نغسلوها مليح بيان سور، ديري 2 حبات ونفرغوها من الداخل بهذه الطريقه. فوالا نديروها فارغه من الداخل، ومن بعد نجيبو مغرف تاع سكر عادي ونديروه لداخل، ونعاودو نغلقوها بالقشره الفوقانيه تاعها، ونحطوها بجيه في الكوزينه. نديروها الصباح ولا في الليل قبل ما نرقدو. وهنا شوفوا البنات السيرو اللي مديتولي ينفع بزاف بزاف. هذا السيرو طبيعي مليح، يحبس السعله فم مع الوقت اللي رانا فيه تاع البروده وتاع وقت تاع السعله، سورتو الذراري كي يخرجوا مع الصباح يروحوا ليكول يكونوا في السخانه ويخرجوا ذيك البروده برا. شوفوا الكميه طاتني، انا درت 2 حبات. يكالمي السعله فم والبنات ما تخافوش، ما في حتى قو حتى بنه، عادي كيما السيرو. هنا عندي قرعه فارغه مغسوله بيان سور، وعمرت فيها هذاك السيرو تاع اللفت. حبيت نتقاسم معكم هذه التدبيره ونفعتني بزاف، وشتها باللي عندها اهميه، بغيت نبارطاجيها معكم. خير من السراوات والدواوات. سلام.